ما يخلعوكم ما والو خوتي. يا السعودية Coupe du monde اللي فاتت برك score، premier match تاع الارجنتين مع السعودية خسروا 2-1. تما شغل حنا الجزائر نقدروا شغل نقدروا نديروا معاهم score، ماشي زعما حاجة مستحيله. الارجنتين صح équipe مليحه، منتخب مليح، داو Coupe du monde اللي فاتت، ملاح، بصح بالمنتخب اللي عندنا تاعنا واللاعبين اللي عندنا الله يبارك عليهم نقدروا نربحوهم à l'aise à l'aise à l'aise. وحنا ربحنا الارجنتين في الماتش الاول. ديروا في راسكم بلي حنديروا Coupe du monde في المستوى، حنديروا Coupe du monde في المستوى، parce que الماتش الاول كنت نربح الماتش الاول تدخل Coupe du monde sixième كاع. احنا خاوتنا les quatre matchs amicaux الاخرين ما ماركاو حتى but، مع l'Uruguay 0-0، ومع غواتيمالا ربحنا 7-0، مع لاهوند ربحنا 1-0، والبارح ربحنا 4-0، أربعة les clean sheets فيها خير إن شاء الله. l'équipe راني حاسب بلي نديرو حاجة في هاد ال Coupe du monde.